أكتر 5 أنواع موظفين ممكن تلاقيهم في أي شركة. أول نوع من الموظفين ده الراجل اللي بيجي الساعة 8:30 الصبح، أوفر أتشيفر، واخد الموضوع بجد، واخد ال8 ساعات بجد، قاعد بيشتغل وأوبجيكتيف ومركز جدا ومش فاضي لكل الهلس اللي بيحصل وراهم. تاني نوع من الموظفين اللي هو بقى الدراما كوين، ده بقى تقول له صباح الخير يا أستاذ محمد، يقول لك إيه، اليوم ده هيبقى صعب وشكله طويل واليوم ما بيعديش والمرتب وحش وفلان قال على فلان وده ضرب فيا ميل وده عمل وده سوى، وده طبعا أكيد كلنا بنقابله. الموظف الجعان بقى، ده بقى بيجي الصبح يقول لك إيه هنفطر إيه، ده طبعا من الموظفين المفضلين عند كل الناس. طب يا جماعة الأوردر إيه؟ طب نطلب الكوفي بتاعنا ونجيب معاه شوية سناكس كده على ما إيه، على ما نشوف هنتغدى إيه. وبعدين تلاقيه يقوم الساعة 4 ولا الساعة 3 ونص كده، يا جماعة مفيش حد معاه حاجة كلها، محدش معاه فاكهة، محدش معاه سندوتش، ده على طول جعان، ما بيفكرش طول ما هو قاعد غير إنه هناكل إيه وهنشرب إيه. الموظف المختفي بقى اللي ما بتشوفوش أصلا طول اليوم، يا إما مش قاعد على مكتبه، يا إما باعت ميل من الصبح إن هو working from home، يا إما هتلاقيه تحت مش عارف في الإدارة الفلانية بيجيب حاجة، يا إما نزل مش عارف راح فين. ده طول ما تدور عليه على المكتب دايما ما تلاقيهوش، على طول كده عامل زي الرجل الخفي، ما تلاقوش قاعد على مكتبه خالص. الموظف المتفلسف بقى اللي هو تديله التاسكايه دي تقول له انا عايزك تعمل لي برزنتيشن كده، خمسه سلايد كده تشرح لي فيهم الموضوع، يعمل لك برزنتيشن 30 سلايد. تقول له انا عايز الشيت ده كده بس تظبطه لي وتطلع لي توتال وتطلع لي تواتل، يجيب لك تواتل من مشاريع تانية ويجيب لك حاجات من تاسكات تانية عمرك ما كنت تتخيلها. ياخد الشغلانه ام 10 دقايق يقعد فيها 3 ايام يفصص فيها ويفصل فيها، مع ان اصلا ما حدش طلب منه كده. فده الموظف بنسميه دايما ايه، الموظف المتفلسف، ياخد الحاجه ويقعد يحفلط فيها ويجيب فيها يمين ويجيب فيها شمال وما تعرفش اصلا هو ليه بيعمل كده. لو عجبك الفيديو من غير ما تكتب اسامي كل موظف منهم وتفضحه على السوشيال ميديا، ابعت لي قول لي مين اكتر موظف فيهم انت بتشوفه عندك في الشركه. ولو عجبك فيديوهات اعمل لي لايك وفولو وشير للفيديو.